شهد السيد منير فخري عبد النور وزير التجارة والصناعة حفل تسليم جوائز الدورة الخامسة للجوائز القومية للتميز، والتي فازت بها 4 شركات مصرية في قطاع الصناعات الغذائية والنسيجية والبتروكيماويات، وهي شركات سيدي كرير للصناعات الكيماوية بالمركز الأول على قطاع البتروكيماويات، بينما فازت شركة النساجون الشرقيون الدولية بالمركز الأول على قطاع الصناعات النسيجية. وقد فازت الشركة الدولية للصناعات الغذائية الحديثة جهينة بالمركز الأول على قطاع الصناعات الغذائية، بينما فازت الشركة المصرية البريطانية للصناعات الغذائية جالينا بالمركز الثاني على نفس القطاع. دكتور حسن عبد المجيد رئيس الهيئة المصرية العامة للمواصفات والجودة، المهندس هاني الدسوقي رئيس مجلس إدارة المعهد القومي للجودة، السيدات والسادة الحضور الكريم. بداية أود أن أهنئ وأهنئ جميع أفراد الشعب المصري بإقرار الدستور الجديد، هذا الاستحقاق الذي أثبت قدرة الشعب المصري على فرض كلمته وإرادته، وذلك يدل على رغبة هذا الشعب العظيم الأكيدة في استكمال خارطة الطريق وتحقيق الاستقرار والتنمية لمصرنا الحبيب. وأعتقد أن هذا الاحتفال بتوزيع جوائز البرنامج القومي للتميز لعام 2013 على الشركات الفائزة، والذي يعد خطوة نحو ترسيخ مبادئ الجودة والتميز للمنتجات المصرية، فهو أيضا تأكيد بأن التنمية الصناعية المصرية تسير على الطريق السليم، وإن كنا في حاجة إلى الإسراع بعض الشيء كي نتمكن من المنافسة داخليا وخارجيا. الحضور الكريم، إن الجودة والتنافسية ليست شعار، ولكنها رؤية واستراتيجيات وبرامج وأهداف ومعايير ومتابعة للنتائج. لذلك فإن قضايا الجودة لم تعد مسؤولية الدولة فقط، لأن الجودة لم تعد تشريعات ولوائح، ولكن تمتد أبعادها إلى محاور أخرى من ثقافة للجودة ومشاركة مجتمعية وممارسات أخلاقية. فمن ناحية مستهلك لا يقبل إلا الجيد، ومنتج يسعى لتقديم الأجود، إنها حسبة واحدة لا تتحقق إلا مجتمع. فالتميز يعني التفرد والتفوق في الأداء وتقديم الخدمات بكفاءة وفعالية بما يلبي بل ويتجاوز احتياجات وتوقعات المتعاملين ومتلقي الخدمة والجهات المعنية، وذلك من خلال منهجيات وآليات عمل مطبقة تضمن التحسين المستمر في كافة جوانب الأداء. إن معايير جوائز الجودة والتميز تمثل إطار متكامل لتميز المنشأة في جميع المحاور من حيث القيادة والموظفين والعمليات ومؤشرات الأداء والموارد البشرية، بالإضافة إلى جميع المعنيين بنشاط المنشأة. وحيث أن إطلاق جوائز الجودة والتميز يؤدي إلى تحسين الأداء المؤسسي، فإن الهدف الرئيسي من جوائز الجودة هو الارتقاء بالأداء ورفع مستواه تجاه الأفضل وفق ما وضع لها من معايير. فجوائز الجودة تعد أداة للتقييم الذاتي عن طريق قياس موقع المؤسسة الحالي على مسار التميز. ولقد أثبتت جوائز الجودة والتميز على مستوى العالم إسهامها المباشر في تطوير نظم إدارة الجودة وأنشطة الرقابة على الجودة في الدول التي ترعى هذه الجوائز. واستطاعت الشركات والمؤسسات المتقدمة للجوائز من خلال توافقها مع متطلباتها أن تتبنى مداخل جديدة
في إدارة الجودة تتوافق مع حاجات وبيئة العمل، فضلا عن تطوير طرق أكثر فاعلية في إدارة الجودة مع إقامة هياكل لتنفيذ تلك الطرق عمليا. الحضور الكريم، إن الهدف من جوائز الجودة المصرية منذ نشأتها هو الارتقاء بتنافسية المنتجات والخدمات المصرية وتعزيز ونشر الوعي بمفاهيم إدارة الجودة الشاملة والابتكار والتميز لدى المنشآت والمستهلك المصري، وتشجيع وزيادة المنافسة في مجالات جودة السلع والخدمات لدى المنتجين والمصدرين، بالإضافة إلى تشجيع الابتكار كوسيلة للتنافس الفعال وتشجيع تبادل الخبرات المتميزة بين المنشآت الصناعية. فالإبداع التكنولوجي أصبح أحد أهم الركائز الأساسية في دعم المزايا التنافسية للدول والمؤسسات الصناعية في جميع مجالاتها. ولذلك وكما قال المهندس هاني الدسوقي، فالحصول على الجائزة لن يعني بتاتا انتهاء الرحلة بل بدايتها، فالتحسين المستمر يعد الفلسفة الأساسية والأكثر أهمية في المعايير والبنود الخاصة بالجائزة. فالجودة كثقافة لا تعني ثقافة المعرفة فقط، ولكنها ثقافة المعايير في الأداء وفي الحقوق والواجبات. لذا نرجو جميعا أن تستمر فعاليات جوائز الجودة للتميز، وأن تتنافس الشركات المصرية في كافة القطاعات وفي كافة المستويات، كبيرة ومتوسطة وصغيرة، للاستفادة من النتائج المرجوة من التقدم لجوائز الجودة والتميز. وكل أمل أن توفق الشركات المصرية المشاركة في فعاليات الجائزة العربية للجودة دعما لسمعة الصناعة المصرية في المنطقة العربية، وأن يكون حصولها على جوائز دافعا قويا للشركات المصرية الأخرى للمنافسة والمشاركة في فعاليات الجائزة الأعوام القادمة إن شاء الله. السيدات السادة الحضور الكرام، في نهاية كلمتي فإنني أتوجه بالشكر لأعضاء اللجنة العليا لإدارة البرنامج، ممثلة في كل من رئيس الهيئة المصرية العامة للمواصفات والجودة دكتور حسن، ورئيس المعهد القومي للجودة المهندس هاني، والمدير التنفيذي لمركز تحديث الصناعة المهندس أحمد طه، والمدير التنفيذي لمجلس التدريب الصناعي المهندس محمود الشربيني. وإنه يسعدني أن أحيي الشركات الفائزة بالجوائز القومية للتميز، وأشكر وأحيي جميع من ساهم في نجاح فعاليات الجائزة وساعد في إبراز هذا النجاح. أشكركم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله.